قلت لك ايه انا قبل الماتش؟ قلت لك ان انا عندي ايمان ان الزمالك هيقدر ان هو يكسب بيراميدز، بس ان انا احساسي 1%، وعقليا او العقل كان بيقول لي لا يا عم ده بيراميدز اقوى منك، وده اللي كل الناس كانت مجمعه عليه. لكن الحمد لله انا والله المفروض انا كنت اصور ده امبارح بعد الماتش، قلت له بس انا ده شارب 3 كوبايات ينسون اصلا. الزمالك بيفوز على بيراميدز، اقوى فريق في افريقيا، اقوى فريق في يعني صعد نص نهائي الانتركونتيننتال، اقوى دفاع في الدوري مقارنه بعدد الماتشات اللي هو لعبها. والزمالك امبارح عمل جيم دفاعي انا ما شفتش زيه في حياتي، لدرجه ان انا قلت ان الماتش ده هو اكتر ماتش ممل انا شفت في انا كسيد احب اتفرج على ماتشات كوره، ما بحبش الماتشات اللي فيها فرق بتدافع، احب الماتش اللي المفتوح فيه هجوم وهجمات وحتات وبتاع. فالحمد لله الزمالك قدر ان هو يكسب بيراميدز بضربات الجزاء. احمد عبد القادر امبارح عمل جيم دفاعي اسطوري، انا ما شفتش حد لاعب بيراميدز بالشكل ده، وحجمه حجم اجنحه وباكات بيراميدز بالشكل ده. امبارح الشيبي اصلا ما ظهرش طول الماتش غير في عرضيه واحده. احمد فتوح امبارح عمل ماتش جامد قوي، عمل ماتش جامد قوي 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 فوق الوصف. الحمد لله الزمالك يثبت انه العقده التاريخيه لبيراميدز في الادوار الاقصائيه، وفي الدوري يمكن احنا متعادلين في عدد مرات الفوز وعدد مرات الخساره والتعادل يعني. والماتش الجاي بقى الماتش الجاي انت عندك الاهلي وربنا يكرم بالماتش ده. طيب خلينا نتكلم، بس انا مش هطول في الفيديو ده، هطول خالص، انا هقول بس كلمتين كده ان انا عايز اطلع اقولهم بس. وهو انت امبارح داخل ماتش بيراميدز وانت الفريق الاضعف في البطوله كلها، من الناحيه الفنيه، من الناحيه النفسيه، من الناحيه الماديه، من كل النواحي. المنافس او الناحيه الثانيه من البطوله الاهلي قدر ان هو يكسب سيراميكا 2-1 بعد ماتش متوسط، مش هقول ان هو ماتش حلو قوي ولا ماتش وحش قوي. قدر الاهلي ان هو يفوز 2-1. والماتش الثاني هو ماتش سيء ممل وحش كرويا بشكل غير طبيعي، لكن مقارنه بقدرات بيراميدز الفنيه والقدرات اللعيبه اللي عنده والكيمياء اللي بين اللعيبه وبين المدير الفني، وكمان غير كده وكده ان هو عنده استقرار فني واستقرار اداري واستقرار مادي واستقرار حتى على مستوى اللعيبه، ما بيغيرش لعيبه كتير، يعني بيجيب لاعب او لاعبين اللي هو لو حب يبيع حد يطلع حد اعاره، حد اتصاب حد مشي، يقدر ان هو يعوضه بكل بساطه. فكون ان الزمالك يقدر ان هو يلعب الجيم الدفاعي ده على فريق زي بيراميدز دي حاجه مش قليله خالص، وده سمه الزمالك التاريخيه، هو انه فريق لما بتبقى الدنيا كلها شايفه ان هو ولا حاجه، اللي هو اندر دوج، ان هو الفريق اللي هيخش الماتش هيخسروا 5-0 قبل ما يبدا، بيقدر ان هم يعملوا حاجه. انا قلت حاجه في اخر الفيديو للعيبه لما قلت يا جماعه استرجلوا، احنا مش عايزين من اخسروا بس استرجلوا، وهم بصراحه استرجلوا، وبسبب الرجوله دي واللعب اللي هم لعبوه، وان كان في طبعا اخطاء كتير طبعا سواء من كابتن احمد عوف اللي مش لا يلام باي حاجه هو عملها امبارح. الراجل امبارح ادار المباراه بالشكل اللي حسب يعني الظروف وحسب اللعيبه اللي تحت ايده، هو مش هيروح يختبر اللعيبه ولا يختبر قدرات اللعيبه من دماغه. لكن انا عندي مشكله مع كابتن عمر جابر، حضرتك بقالك من 2000 وكام، من 2009 ولا من 2008 ولا مش عارف من كام معانا في الفرقه، نورت يا كابتن والله العظيم. يعني في كورتين امبارح بيراميدز لو كان اللعيب اللي بيلعب على عمر جابر مركز بربع جنيه كان حطهم جول كورتين. مش طبيعي كابتن عمر جابر الصراحه، يعني بيحصل وراها هفوات دفاعيه مريبه وغريبه، ومش ممكن ان هي تكون موجوده يعني بالشكل دوت. فيعني الحمد لله دي النقطه الوحيده اللي انا عايز اعلق عليها. ان شاء الله الماتش الجاي هنتكلم ان شاء الله بكره باذن الله عن الماتش الاهلي، وهنحاول نشرح الدنيا ماشيه ازاي وازاي نقدر على الاقل ان احنا ان شاء الله نكسب الاهلي. انا ما اعرفش اذا كان ده تمني ولا توقع، بس انا بالنسبه لي اتمنى طبعا ازاي يفوز
لان البطوله زي ما انا قلت في ماتش بيراميدز، قلت يا جماعه ماتش بيراميدز او بطوله السوبر المصري عموما هي بطوله وديه بطابع رسمي شويه، تحضير، مش بطوله من البطولات المهمه محليا، حتى هي ثالث بطوله. يعني انا بالنسبه لي الدوري، الكاس، السوبر دي اقل واحده فيهم، لكن الزمالك كتيم وكجمهور وكفريق ان انت تاخد البطوله المحليه على حساب المنافس اللي هو النادي الاهلي، منافسك التاريخي الازلي من اول ما بدات وانتوا الاثنين اقوى فرقتين في الدوري المصري مهما عدى من اجيال. كان فيها الاسماعيلي، كان فيها بيراميدز، كان فيها المحله، كان فيها المقاولين، كان فيها حرس الحدود، كان فيها انبي. سنه سنتين وبيقعوا تاني، الدنيا مش عارفين اللي فيها يعني. هتبقى حلوه. ولو حتى الزمالك خسر من الاهلي يوم ماتش الحد، انا بالنسبه لي برضو ما عنديش ادنى مشكله، ومش هطلع اصيح واقول والله لا احنا خسرتوا ليه وعملت ليه، لان انا شايف ان كابتن احمد عبد الرؤوف للاسف الشديد تسلم بسبب بطء الاداره وصبر الاداره على السباك اللي كان قاعد عندنا بيدربنا. اللي انا اقسم بالله ان لو الراجل ده كان لسه بيدربنا احنا كنا خسرنا 3-4-0 مع الرأفة. السباك ده لو كان لسه بيدربنا احنا كنا خسرنا 3-4-0 مع الرأفة، ولكن الحمد لله قدر ولطف، ومحدش بيتعلم بالسهل الصراحه. يعني اتمنى زين قدر يكون يتعلم اللي هو يسمع بس للجمهور كده، شوف الجمهور بيقول ايه، يسمع كلامه، ان الجمهور هو عصب الفرقه ديت. ان شاء الله باذن الله ربنا يكرم. وكابتن احمد رؤوف مش مطالب باي حاجه غير ان هو يلعب لعبه العادي، يلعب على حسب سير المباراه. قدر يكسب خير، ما قدرش يكسب مش هتبقى يعني مشكله، او مش هتبقى معضله بالنسبه لنا. احنا عارفين ان الزمالك محتاج صفقات في يناير، وان في صفقات جت زي شيكو بنزا يعني مش عارف، يعني انا مش عارف اقول لك ايه، بس اتمنى ان هو يبقى يعمل حاجه يعني. ان شاء الله اخوان بيزا برضه ويلعب ماتش الاهلي، وده هنتكلم فيه بكره ان شاء الله بعد قبل مباراه الاهلي والزمالك. فمبروك، الف مبروك لكل اصحابي وكل اخواتي الزملكاويه، وان شاء الله باذن الله الزمالك يقدر ان هو يفوز بالسوبر المصري باذن الله تعالى. اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم.